أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. ويل لكل همزة لمزة. ويل لكل همزة لمزة. ويل لكل همزة لمزة. دي 3 बार. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. الذي جمع مالا وعدده. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. يحسب أن ماله أخلده. 3 बार. أخلده. يحسب पूरी आयत. يحسب أن ماله هنا أن ماله أخلده. ماله أخلده. 1 बार और ماله أخلده. पूरी आयत. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. كلا لينبذن في قلنا ينبذن في الحطمة. एक दफा और. كلا لينبذن في الحطمة. एक बार और. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. وما مد وما أدراك مد وما أدراك ما الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. نار الله الموقدة. 3 बार. نار الله الموقدة. نار الله الموقدة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة. التي تطلع على الأفئدة. إنها 3 बार. التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة. إنها عليهم مؤصدة. صاد مؤصدة. إنها عليهم مؤصدة. إنها عليهم مؤصدة. إنها عليهم مؤصدة. إنها عليهم مؤصدة. في عمد ممددة. في أمد ممددة. في عمد ممددة. मैं पूरी पढ़ता. ويل لكل همزة لمزة. ويل لكل ويل لكل همزة لمزة. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن
لينبذن في الحطمة كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مرصدة في عمد ممددة في أمد ممددة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة دي 3 बार ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده الذي جمع مالا وعدده الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده يحسب أن ماله أخلده 3 बार أخلده يحسب पूरी आयत يحسب أن ماله هنا أن ماله أخلده ماله أخلده एक बार और ماله أخلده पूरी आयत يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة كلا لينبذن في قلنا कर الحطمة ينبذن في الحطمة एक दफा और كلا لينبذن في الحطمة एक बार और كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة وما مد وما أدراك مد وما أدراك ما الحطمة وما مدني. وما أدراك ما الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة نار الله الموقدة 3 बार نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة التي تطلع على الأفئدة إنها 3 बार التي التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة صاد مؤصدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة في أمد ممددة
في عمد ممددة. मैं पूरी पढ़ता हूँ ويل لكل همزة لمزة ويل لكل ويل ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة في أمد ممددة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة دي 3 बार ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده الذي جمع مالا وعدده الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده يحسب أن ماله أخلده 3 बार أخلده يحسب पूरी आयत يحسب أن ماله هنا أن ماله مدني ماله أخلده एक बार और ماله पूरी أخلده आयत يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة كلا لينبذن في قلنا कर ينبذن في الحطمة एक दफा और كلا لينبذن في الحطمة एक बार और كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة وما مد أدراك وما مد أدراك وما أدراك ما الحطمة وما مدني كده. وما أدراك ما الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة نار الله الموقدة 3 बार نار الله الموقدة نار الله الموقدة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة التي
على الأفئدة إنها التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة مؤصدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة في أمد ممددة في عمد ممددة ويل لكل همزة لمزة ويل لكل ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة في أمد ممددة